السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على أفضل الخلق وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا صباح الفل، يا صباح السعادة، يا صباح راحة البال، يا صباح الطاقة الإيجابية، يا صباح كل حاجة حلوة. بحبكم في الله حبايبي. بصوا بقى. ما استغناش عنكم أبدا بجد، والله بتوحشوني جدا من الفيديوهات اللي قبل كده لحد دلوقتي، بجد بتوحشوني. يا رب ما نحرمش منكم ابدا. وبصوا انتم منوروني، وكل كلمة حلوة بتكتبوها لي بجد بفرح بيها قوي. ما نحرمش منكم ولا من كلامكم الجميل حبايبي، بحبكم في الله جدا جدا. بصوا بقى، انا جيت لكم النهارده بيوم جديد وروتين جديد ان شاء الله، في افكار حلوة وافكار بسيطة، وان شاء الله هتستفيدي مني وهتشجعي مني. وبصوا بقى، في كمية نشاط رهيبة بجد. وبصوا هتتنشطي كده وتبقي بصي نشيطة كده ولهلوبة لهلوبة. هتبقي بصي لهلوبة كده ببيتك، وتقومي ساعة ما تشوفي ميرو كده وهي نشيطة كده وشاطرة، هتقومي جري تعملي. احنا حبايبي بناخد الطاقة الإيجابية من بعض. فأنا بحبكم في الله، ويلا بقى نبدأ يومنا ونبدأ الروتين بتاعنا الجميل ده، ونشوف هنعمل ايه ونقول بسم الله. حبيت اول حاجة كده اوريكم المنظر الجميل ده. بجد دي كان منظر الشقة، ومنظر بصوا ما يسرش عدو خالص. شايفين منظر المواعين دي بجد كده؟ بصوا حمل تقيل قوي. بس يلا بقى، الحمد لله ربنا يخلي لنا بيوتنا وولادنا، والحمد لله. بصوا بقى، النهارده الروتين بتاعي جامد قوي، حلو ان شاء الله، في افكار حلوة هتشجعي مني، في افكار بسيطة وهتستفيدي مني ان شاء الله لو بمعلومة بسيطة يا قمر. بس يلا بقى، اللي بشوف قناتي لأول مرة على طول كده، اول ما تخش على طول تشتركي على طول في القناة، تشتركي وتفعلي الجرس عشان كل ما انزل فيديو يجيلك على طول. واللايك الجميل يا قمر، عشان بحب لايكاتكم قوي قوي بجد، وبحب الكومنتات بتاعتكم الجميلة، بحب كلامكم. وبصوا برد على اي حد بجد. انتوا حبايبي، بحبكم في الله حبايبي، يا رب ما نحرمش منكم ابدا ولا من وجودكم. اول حاجة بقت ايه؟ طبعا ده منظر الشقة، وده منظر المواعين والمطبخ. قلت بقت ايه اما اخش اشوفهم. بصوا يا بنات، اول حاجة كده انا خلصت روتين قبل ده، تمام؟ يعني ده مش اول روتين في اليوم ده، ده في روتينات قبله. يعني انا عندي طيور وعندي حاجات كده خلصتها الاول، وقلت ايه اما اخش معاكم على المطبخ. المطبخ كان عايز تروقه كده، هنروقه مع بعض وهنشوف هنعمل فيه ايه. اول حاجه دي كانت مواعين الايه، العشاء. تمام. بصراحه انا ما كنتش غسلتهم، كنت حاططهم في الحوض كده، قلت مش مشكله خالص، عادي يعني اما اسيبهم. مش لازم نضغط نفسنا يا بنات ونقول ان احنا مثلا ايه، لازم البيت يكون نظيف كل الوقت، ولازم كل حاجة تكون مرتبة طول الوقت، وكل حاجة بصوا في مكانها كده، ما يبقاش فيها غلطة. لا يا بنات، احنا لازم ندي لنفسنا طاقة كده، لازم ندي لنفسنا وقت ان احنا نقعد مع اولادنا وفي بيتنا كده. معلش، انا مش هيبقى مثلا ولادي قاعدين وجوزي وسهرانين وهقوم انا بقت ايه، قايمة على المواعين وقايمة على المطبخ، انضف واروق واشتغل واعمل. لا عادي، مادام في قاعدة مثلا حلوة وفي سهرة حلوة، لا عادي ما نسيب مواعيننا ونسيب مطبخنا ونسيب حالنا كده ونقعد كده وناخد راحة كده كوقت عادي خالص. مش لازم نضغط نفسنا ونحط على نفسنا قوي، لان الشغل مش بيخلص بجد يا بنات، الشغل مش بيخلص. شغل كل يوم، الشغل كل يوم في شغل. وعلى رأي أمي كانت بتقول اللي بنبات فيه بنصبح فيه. يعني احنا بننام مخلصين ومروقين وكل حاجة تمام، بنقوم تاني يوم على نفس الموالة. فاحنا لازم ندي لنفسنا يعني بريك كده، وندي لنفسنا طاقة كده ان احنا نقعد وناخد راحتنا. مش لازم ندي على طول كده على نفسنا ونضغط نفسنا، لا عادي خالص. احنا طبعا نضاف وبيتنا نضيف وكل حاجة نضيفة، بس نسيب بردك ندي طاقة لنفسنا كده. وبصراحة انا من النوعية دي، مش بحب اضغط نفسي خالص يا بنات. ايوه انا بشتغل وبعمل كل حاجتي ومنظفة بيتي وشقتي وكل حاجتي نضيفة، بس لو في وقت حاسة مثلا في قاعدة في حاجة، حاسة ان انا نفسي مضغوطة، نفسيتي مش كويسة،
مش بقوم خالص ولا بعمل حاجة، بفضل قاعدة كده لحد ما احس ان انا بقيت مرتاحة والنفسية الحمد لله. بقوم اكمل يومي واشوف شغلي واشوف حياتي. فاحنا الحمد لله يا رب دايما نستعين بالله عشان النفسية. وبصوا من اي حاجة طبعا نستعين بالله. اهم حاجة الاستعانة بالله يا بنات، دايما نقول مستعانة بك يا الله، مستعانة بك يا رب. دايما اقول كده، دايما طول ما انا واقفة اقول مستعانة بك يا رب. تلاقي ربنا بيديك الصحة وبيديك الطاقة وبيديكي كل حاجة انك تكملي يومك. لان طبعا الأمومة مش سهلة والفتح البيت مش سهل يا بنات، بجد مش سهل خالص. فاحنا دايما نستعين بالله عشان ربنا يدينا الصحة كده ويدينا ان احنا يبقى عندنا طاقة ونستحمل بيتنا وولادنا. والحمد لله والمدارس جاية والصحيان بدري جاي، وما عادش بقى في سهر ولا عاد في الكلام ده خالص. فاحنا ايه لازم ننشط نفسنا بدري بدري كده عشان المدارس. هو حد ينسى المدارس؟ زي ما انت شفتوا بقى غسلت كوم من مواعين، وبجد كل لما اروح مكان الاقي مواعين، ده حلة هنا ده طبق هنا. بجد المواعين دي مش بتخلص خالص، ايدينا اتبرت من كتر غسيل المواعين. الحمد لله ربنا يخلي لنا اولادنا وبيتنا يا رب، اللهم امين. جيت هنا بقى يا بنات، خلصت غسيل المواعين وجيت هنا على المجات بتاعتي دي. فيهم المجات الطقم اللي هو الابيض ده انا حطاه على البار بتاع المطبخ. تراب بقى على طول، تراب، هو مفيهوش اي حاجه غير ترابه بس كده. تمام، قلت اما اشطفهم بس بميه كده وبريل. انزل بس الترابه اللي فيهم وخلاص، يعني مش محتاجين سلكه ولا محتاجين حاجه، هم نضاف. بدات ان انا اشطفهم وانزل منهم التراب. بجد يا بنات انا عندي تراب الايام دي، بص عواصف تراب كده. انا عايزه انفض تنظيف مثلا قبل المدارس وخلاص بقى. كل سنه واحنا طيبين، احنا في الربيع بقى، الجو الايام دي جميل قوي. يعني الشغل فيه حلو، مش حر، والجو مش بيفرهد الواحد كده. فانا كنت عايزه اروق وكده، بس قلت لا، مش هعمل اي حاجه الا لما الموسم بتاع الرز ده يخلص. زي ما انتوا عارفين متابعين حبايبي ان انا قاعده بيتي في اراضي زراعيه، وطول النهار بقى ايه عربيات وجرارات وحاجات من دي رايحه جايه على الطريق قدام البيت، فتراب بقى الله المستعان. وبجد انا كل يوم بمسك قدام البيت كده على السكه من قدامي والطريق كده امسكه برش على طول بميه، كل يوم الصبح برش ميه على طول. بس بجد مش عارفه ايه الترابه دي، ترابه بجد، ترابه. جيت هنا بقى على الرخامه بتاعتي، بدات ان انا امسحها. بصوا يا بنات انا حطيت ايه على الرخامه هنا. جبت زيت اللي هو الاطفال ده، اللي هو الجونسون، تمام عارفينه، اللي هو الزيت ده. حطيت نقطتين اتنين على الرخامه وبدات ان انا امسحها بيها بالفوطه. الرخامه يا بنات ما بتتمسحش بميه، عشان نبقى متفقين كده وعارفين ان الرخام ما بتمسحش بميه، واللي لقينا عليه ميه نمسحها على طول. ليه يا ميرو بقى ما نتمسحش بميه ولا نغسله بميه كده؟ لان بيعمل تآكل بعد فتره كده من الزمن، بيعمل تآكل في الرخامه. يعني ايه التآكل كده تلاقي الرخامه معاكي فورت، بقت تراب، تلاقيها قورت كده، عملت نقر كده مقوره. دي بتبقى من الميه، دي بتبقى كتر ميه عليها. فانا دايما تلاقوني حتى على الحوض بتاعي او الرخامه بتاعه الحوض عامله مساحه، دايما بمسح بيها وانشفها وامسح الرخامه كويس قوي من الميه، وانشف بردك بالفوطه بتاعتي. فخلينا متفقين ان احنا بلاش ميه، يا دوبك حاجات بسيطه بس كده، نبل ميه بس بالفوطه بتاعتنا بس، ما نغسلش بقى بريل وسلكه ونتعك والكلام ده. طبعا هي نظيفه ما فيهاش حاجه، بتبقى يا دوبك ترابه بس ولا اي حاجه بسيطه، فمش مستاهله يعني، ولا محتاجه ان احنا نغسل بالسلكه ونحك قوي ونعمل قوي كده. تمام. فجيت هنا بقى على الرخامه بردك بتاعه المطبخ معايا. جبت بردك زيت، اللي هو زيت الاطفال ده يا بنات جميل قوي. او مش متواجد عندك الزيت ده، يبقى نقطتين زيت من بتاع الطعام اللي احنا بنستعمله في بيتنا عادي. بنقوم بردك حاطين نقطتين ومسحين، بتدينا لمعة حلوة قوي. ما نكترش يا بنات عشان ما يجيرش معانا او يزحلق، هما نقطتين اتنين بس تمسحي بهم الرخامة، بتديك اللمعة جميلة قوي. وبصوا جميل.
شايفين هي الرخامة معايا هنا ادتني لمعة جميلة ازاي. مسحت معايا هنا الرخامة بردك ونضفتها، وطقم التوابل ده مسحته مكان ايدي بردك بالفوطة اللي معايا دي، فيها يدوبك بلها حاجات بسيطة من المية، معلهاش مية كتير. وهنا بردك الكولمن بتاعي زي ما انتوا شايفينه كده، حاطة على تحت منه كده على القعر من تحت، حاطة فوطة بردك عشان لو نزل مية ولا حاجة الفوطة تشربها على ما اشيلها. تمام، خلصتها ومسحتها وغسلت كل حاجة على الرخامة بردك، وجيت على الفوط بتاعتي دي بردك بالبريل كده وغسلته. الفوط دي يا بنات، فوط المطبخ دي اهم حاجة، لازم على طول تكون ايدينا فيها عشان ما تبقاش ريحتها مش حلوة وما تبقاش مجلمطة مكان الطبخ وكده. فانت لازم كل يوم تغسلي. انا دايما كده على طول بغسلهم كل يوم والله، وبغسلهم في اليوم يمكن مرتين او 3 كمان، يعني مش مرة واحدة، لا بغسلهم كذا مرة. تمام. وبصوا بقى، يعني لو مش نضاف قوي او حاسه ان هما مش نضاف قوي، بتنقعيهم بشويه بكيس اللي هو كربوناتو، بنجيب كربوناتو وخل وميه سخنه، ونقوم نقعينها فيها شويه. بصوا بتنزل اي حاجه اي دهون او اي حاجه في الفوطه معاك، تنقعيها كده بميه سخنه بيهم حوالي نص ساعه، وبعد كده تبقى تغسليهم بالبريل تاني عادي، بينضفهم وتطلع اي حاجه منهم. لا انا بقى ما عملتش كده ليه، لان انا طبعا ايدي فيهم على طول زي ما بقول لكم، على طول بغسلهم فهم نضاف، يا دوبك بيبقوا محتاجين بس غسله بسيطه بس بايدي كده بالميه وبالبريل. جيت بقى على البوتاجاز بتاعي. هو يا بنات يعني مش ما بيبقاش عليه دهون ولا حاجات كتير، لان انا مش بحمر هنا. تمام، عشان بس تبقوا ايه فاهمين. مش بحمر، يعني لما يبقى عندي سمك مقلي ولا كده مش بعمله على البوتاجاز هنا، بيبقى عندي بطاطس مش بعملها هنا، فراخ، بط، اي نوع تحمير مش بحمر هنا. عندي المكان التاني، الاوضه التانية يعني، في المكان التاني في الطباخ انا بروح احمر عليها وبعمل عليها، لان انا ايه، المطبخ مفتوح في الصاله كده، ومفتوح في الشقه كلها، فطبيعي ريحه الدخانه والتحمير والحاجات دي بتطلع في الشقه. فانا قلت ما دام عندي يعني مكان تاني ان انا اعمل فيه عادي خلاص. فهو بصراحة يعني التحمير والحاجات دي بتزيد، بتعمل زيوت ودهون كده في المطبخ. مسحته، راح بصوا جميل بردك، نضف خالص، وبنفس الفوطة اللي عليها الزيت اللي قلت لكم عليه مسحته، اللي هي نقطتين زيت من زيت الأطفال، مش متواجد زي ما قلنا زيت أكل من اللي في بيتك العادي خالص. خلاه بصوا بيلمع بجد، خلى الزيت ده، خلى اللي استلس معايا بتاع البوتاجاز بيلمع. وجيت هنا بقى على العيون بتاعة البوتاجاز. زي ما قلت لكم يا بنات هم نضاف مفهمش حاجة، لاني زي ما قلت بردك ايدي فيهم على طول. تمام كده، يعني ايدي فيهم فهم ما فيهمش حاجة، يا دوبك محتاجين بس ايه، ماشية بس بالسبونشة كده عليهم بسيطة، وهم راحوا نضاف وبيلمعوا تاني. اهم حاجة يا بنات الاهتمام بحاجتنا، نهتم بيها وتفضل ايدينا فيها على طول. آه ما تاخدش معاكي وقت في التنظيف، يعني لما تيجي تنضفي على طول اسمنك على طول ايدك في الحاجة تلاقي الحاجة نظيفة معاكي، ما تاخدش معاكي اي وقت ولا اي بقى مجهود، ولا نجيب خلطات ولا نجيب وصفات ولا نجيب اي حاجة، يا دوبك بالمية والصابون بس كده والسلكة ونمشي عليها تلاقيها نضفت وراحت جميل. فانا دي المقولة الشهيرة بتاعتي، ايدي في حاجتي تفضل نظيفة. تمام، خلينا متفقين بقى، اللي في ايده في حاجته بتفضل الحاجة نظيفة دايما. فانا زي ما قلت لكم بقى نضاف، مش محتاجه بقى ان انا اعمل لهم وصفه ولا اعمل لهم خلطه ولا اعمل لهم حاجه، بالميه يا دوبك بس كده. وبردك الحمالات بتاعه البوتاجاز جيت بالسلكه بتاعتي والبريل بس، ما حطيتش اي حاجه تانية، وبدات ان انا اغسلهم كويس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. صلى على الحبيب قلبك كتير. يلا يا حلوه بقى، ان كنت وصلت معايا لحد هنا وما حطيتليش اللايك الجميل حطهولي يا قمر. بحبكم في الله يا حبايبي يا حلوين، بحبكم جدا بجد، ما نحرمش من كلامكم الجميل. شايفين البوتاجاز بجد بيلمع،
عارفين بقى يا بنات، انا بحب اصارحكم دايما وانتوا عارفين ان انا صريحه معاكم. لما بروق البوتاجاز كده وانضفه مبقاش عايزه اعمل عليه حاجه. بجد مبقاش عايزه اعمل عليه اي حاجه خالص، لا. سيبك خليك نضيف كده، عايزه اشوفك نضيف. مش عايزه، بص، مش عايزه اعمل عليك اي حاجه، بخاف احط حاجه عليه ولا اجي يمه بجد. بس لا طبعا مفيش الكلام ده، لازم نعمل عليه ونطبخ عليه ونعمل عليه. بس الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. انا بعد ده كله وبعد ترويق وتنظيف والحاجات دي كلها مشيت، رحت عند باباي. بجد مشيت، ما قعدتش في البيت. آه مشيت بقى، رحت عند بابايا في اليوم ده. كنت بقى ناوية اوضب معاكم الغدا ونعمل غدا سوا، بس ما حصلش نصيب. الحمد لله، تتعوض في مرة تانية ان شاء الله يا امارات. جيت بقى طلعت السجادة بتاعتي في الشمس. هي ما كانتش عليها ميه ولا حاجه، كانت نظيفه. بس هي محتاجه بس تتشمس شويه. قلت بما اني بقى بمسح وبروق، يبقى انا اشمسها. كنست المطبخ، طلعت الترابه اللي فيه. بجد يا بنات النظافه دي راحه نفسيه، بصوا، راحه نفسيه جميله قوي. بحب كده وانا بنضف، وبحب اشوف النتيجه اللي انا عاملاها في الاخر، اشوف نتيجه تعبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. آه كنستها وجبت هنا معايا الميه. حطيت ايه في الميه يا ميرو للمسح؟ حطيت نقطتين من البريل او سائل الغسيل، المواعين اللي انت بتغسلي بيه. ما حطيتش كتير. و... وشويه من الخل. تمام. وشويه من الخل، خل جميل قوي يا بنات، بيدي لمعه حلوه للسيراميك. وبيخلي ريحه الفوطه معاكي وريحه المسحان مش زفاره. لان كان دايما بيحصل كده، نيجي نمسح ونيجي نمسح الارضيه كده، تحسي بعد ما انت مسحتي كده ولا مسحت الارضيه تحسي في ريحه زفاره. برغم ان معاكي الفوطه بتاعه المسحان نظيفه، والميه نظيفه، وحاطه فيها مثلا معطر حاجه، بس بتحسي برضك بريحه الزفاره. فالخل ده يا بنات جميل قوي، بيمنع اي ريحه زفاره بجد. فمسحتها بقى وايه، وهسيبها تنشف شويه. ما ينفعش ان انا ايه اجي يمها دلوقتي لما تنشف شويه كده. المطبخ راح جميل، شايفين بقى الرخامه بتلمع معايا زي ما قلت لكم، والبوتاجاز شايفين اللمعه الجميله دي. شايفين المواعين؟ مش قلت لكم بيجي مواعين تاني؟ المواعين ما بتخلص بجد، مهما نغسل في مواعين ما بتخلص. الحمد لله. جيت هنا بقى، كان خلاص الظهر أذن طبعا، من الصبح بقى قايمة روتين في روتين، وسهيت عن الفطار خالص. لقيت بقى ايه، دخت والدخة مسكتني، قلت لا لازم أنا افطر. افطر ايه يا ميرو؟ قلت ايه، لازم أنا اعمل لي طبق شكشوكة جميل كده، سهل جدا، مفيش اسهل من كده. معايا هنا جبت صبع من الزبدة او السمنة البلدي الفلاحي، وثلاث بيضات، وجبت معايا حوالي 3 طماطمات وقرن شطة حامي. تمام يا بنات. لو عندك فلفل اخضر، حسب بقى انت بتحبي وحسب اختيارك. بس انا بصراحة ما كانش عندي من اللي هو الفلفل الاخضر، ما كانش عندي ومتواجد عندي غير الفلفل الشطة الحمراء اللي هي الحامية دي. بحب سبايسي شوية، تبقى طعمها جميل قوي. فقشت البيض معايا 3 بيضات، يا دوبك خليتهم نص سوا كده، ونزلت بالملح وفلفل اسمر، ونزلت بالطماطم بتاعتي. ساعة ما انزل بالطماطم بقوم مهديه عليها الايه، النار. تمام. لازم يا بنات نوطي عليها النار عشان تستوي. تستوي ازاي بقى؟ الطماطم تستوي. شايفين هي هنا بقى كانت استوت خالص، بنهدي على النار تنزل ميتها كده وتستوي. استوت بقى خالص وراحت جميلة بقى. هفطر. فطرت وخلصت وقمت، قلت اما اكمل روتين. هنا بقى ايه، كانت اوضه الولاد كانت محتاجه تنظيفه كده على السريع. قولوا لي بقى يا بنات، الجو برد عندكم بالليل ولا ما بردش؟ الجو عندنا بجد، بصوا بقينا بنيجي كده على الساعه 2 كده للصبح تلج. تلج بجد. لما عايزه اطلع، بصوا، البطاطين واللحفه
بجد من كتر اللي ما هو ساقع، يعني الجو ساقع خالص، بيبقى ما بتعرفيش تنامي من كتر السقعة بجد. هو بالنهار شيء وبالليل شيء تاني خالص، مش عارفة ايه بجد. يعني بالنهار حر خالص، تلاقي الجو حر بجد حر، وبالليل الجو جميل. الحمد لله، الله المستعان. احنا مش مرتاحين ولا في سقعة ولا في حر، بس انا يا جماعة يعني من عشاقة الشتاء. بحب الشتاء قوي بجد. بحب اجواءه ولياليه، وبحب سهراته. بصوا، بحب كل حاجة في اجواء الشتاء. هو صحيح ما بيبقاش في خروجات ولا فسح ولا حاجات من دي، بس ده الطبيعي. يعني احنا في الطبيعي كده اصلا، يعني ما فيش اللي معاه ولاد ما بتطلعش ولا بتروح ولا بتيجي قد كده. ف الشتاء عندي مميز قوي، بحبه، بحب لياليه، وبحب اكله. سبحان الله، بتعملي اي اكل فيه، اي نوع اكل بتاكليه، دون عن الحر بقى، عن الصيف. الصيف بيبقى اكله مميز شويه، ما بتعرفيش تاكلي فيه، ما بتعرفيش تنامي، ما بتعرفيش تشربي، ما بتعرفيش تعملي اي حاجه في الصيف. الحمد لله، ربنا يدوم علينا الايام بخير يا رب. هنا بقى ايه، بدات ان انا انفض في الملايه. بصوا يا بنات، ممكن انتوا تاخدوا بالكم، انا في المخدات اللي هي الطويله دي فيهم ايه، وشاش مخدات تانية. تمام، انتوا يعني واخدين بالكم معايا. السرير التاني ده اللي انا خلصته، المخدة عليها وش احمر كده، مش احمر، ممكن يكون بطيخي شويه. تمام. ده ايه بقى يا ميرو، وعامله بردك المخده التانية كده. ده وشاش مخدات اللي هي بتاعت السرير الكبير، يعني بتاعت المخده بتاعت اوضه النوم اللي هي الكبيره. انا عامله فيهم له كده، زي ما انتوا شايفينها كده اهو، مخيطاها، بلبسها الوش من هنا ومن هنا وخيطه. ليه بقى انا عامله فيها كده؟ بتحوش معايا يا بنات يعني اي بقعه، اي حاجه بتحوشها بعيد عن المخده من جوه. طبعا المخده من جوه بيضه، اقل بقى بقعه ده شويه ميه، اقل حاجه تلاقيها معلمه فيها. وطبعا لما بتيجي تغسليها ما بتنغسلش، بتكلكع كده وبتبوظ وما بتنفعش خالص. فانا الفكره دي جات لي، وبقوم مخيطه فيها الوش ده، واقوم سايباها. وكل فتره، يعني كل فتره مثلا كل شهرين 3 حسب ما بتتوسخ معايا واحس ان هي فيها بقع وما بقتش نظيفه، بقوم عامله ايه، بقوم فكاهم وشايلاها غسلاها وراجعه تاني، حطاها مركباها تاني ومخيطاها. بتبقى نظيفه، ونظيفه كمان عن وش المخده. تمام، لان وش المخده زي ما قلت لكم بيبقع ويبقى لونه ابيض كده وبتسمر وما بتبقاش حلو. عامله ده بلون وده بلون، يعني عادي، مش ما فيهاش اي مشاكل. وهنا يا بنات بنفس الفوطه برضك غسلتها كويس، وجبت عليها نقطه من الزيت اللي قلت لكم عليه، مسحت بيها برضه، لان انا ما كانش متواجد عندي ملمع للخشب ولا للرخام. فاحنا امهات مصريات شاطرين، لازما ايه، ندبر ونوفر ونبقى شاطرين كده، ما نوقفش الدنيا وندبر الدنيا كده. مش نقف عشان مش موجود عندنا الحاجة ان احنا نقول لا مش عاملينها ولا نسيبها، لا. وطبعا الخشب مش بيتمسح بمية خالص، لان كتر المية عليه ده انا اكتشفته مؤخرا. انا كنت الاول كنت بقوم مثلا ايه، جايبه ميه معايا وخل وحاجات من دي، واقوم مسحه ايه، مسحه بيها الخشب. بس انا اكتشفت في الاخر ان هو الميه بتبوظ الخشب، بتخليه قشر. تمام يا بنات، فاحنا ما نمسحش خالص بميه، نتجنب اي حاجه شكل كده. مش موجود يبقى نقطه زيت، الزيت بيلمع بردك وجميل. وزي ما قلت لكم ما نكترش عشان ما يجلمطش معانا، يعمل جلمطه كده ويعمل ايه، زيوت كده. تبقى نقطه بسيطه بس على الفوطه معانا، نقطه بسيطه خالص. تمام كده يا مرات. هنا بقى جيت وموعوده دايما بالمكنسه بتاعتي. بجد انا مش عارفه ايه دي، زعلت خالص والله. المكنسه اللي بالكهرباء بتاعتي ديت جميله قوي يا بنات، بتشفط اي حاجه في السجاد، اي ترابه، اي حاجه في السجاد بتشفطها. جيت اكنس بيها لقيتها زي ما انتوا شفتوا كده، الخرطوم مقطوع، مقطع معايا، مش عارفه ليه لقيته مقطوع. قلت بقى مش مشكله، هسيبها لما ابو محمد يجي ايه يعملها لي، يتصرف فيها. لان انا حاولت اعملها بردك، وقفت الفيديو وحاولت ان انا اعملها عشان اكنس بيها، ما عرفتش خالص وما نفعتش معايا. قلت بقى مش مشكله، البديل موجود. المقشه الجميله دي طبعا ديت ايه،
ايدينا ورجلينا بردك. بدأت ان انا اكنس بيها ولميت بيها، بس طبعا مش بتبقى زي المقشة التانية بجد، يعني مش زي المكنسة اللي هي بالكهرباء دي. بتشفط اي حاجة في السجاد بالذات، اي ترابة في السجاد بتشفطها. خلصت بقى كده، والأوضة راحت جميلة وشكلها بصوا يرد الروح. والشمس يا بنات لما بتخش الأوض كده وتخش الشقة، بصوا بتديلها ريحة كده، ولا تقولي لي بقى معطر ولا تقولي لي أي حاجة. طبعا احنا بنرش معطر وبنحط معطر وكل حاجة، بس مش زي ريحة الشمس. الشمس لما بتخش كده على السرير تخش في الأوضة كده، بجد بتديها ريحة جميلة قوي. وبصوا راحة نفسية جميلة، راحت معايا جميلة ونضيفة وقمر كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شايفين الشمس داخلة على السرير، وثبت الغسيل اتملى هدوم وعايز ينغسل. بجد ثبت الغسيل ده يا بنات مش بيفضى خالص من الهدوم، مش عارفة ليه. انتوا كده ولا انا اللي كده لوحدي ولا ايه؟ بجد مش بيفضى، بيبقى الهدوم متنشرة، وثبت الغسيل مليان هدوم. ألم وأطبق وفيه هدوم متنشرة في، بجد حاجة بصوا، الله المستعان. الحمد لله. رشة المعطر الجميل، وأهم حاجة ريحة المعطر على السرير يا بنات، لأن بتبعد أي حاجة وحشة. ريحة المعطر جميلة قوي. ننام كده ونرش على المخدات وعلى المراتب، بتخلي المكان نظيف وريحته حلوة، وتبعد أي حاجة وحشة عننا واحنا نايمين. ممكن فهمت يعني، ممكن تكونوا فاهمين قصدي. تمام. خلصت بقى، وده كان مطبخي، حبيت اوريهولكم في الاخر كده. راح جميل وقمر. وهنا يكون فيديو خلص يا حبايبي، هسيبكم في رعاية الله معانا.